السلام عليكم. سميتي عمر بلافريج، نائب برلماني عن فيدرالية اليسار الديمقراطي هنا بمدينة الرباط. مرحبا بكم في بودكاست رقم 14 اللي كنتكلمكم فيه على شنو كندير انا خلال الاسبوع كنائب برلماني. فكل اسبوع كنتلاقى مع مواطنات ومواطنين وجمعيات من الدائره ومن خارج الدائره. فهذا الاسبوع كان عندي واحد الاجتماع مهم مع القياده الفيدراليه انا والرفيق الشناوي باش نكثروا من التنسيق. كنسقوا ولكن نسقوا في المستقبل في تعديلات القوانين وكذلك في الاسئله الكتابيه. فشجعونا القياده نستمروا في هذا العمل ديال الطلب من المناضلين والمتعاطفين يرسلوا لنا باسئله في التخصص ديالهم ولا من المنطقه ديالهم. فهاد السيمانه مثلا بنيت انا واحد السؤال كتابي على بيان ديال الفرع ديال ايت ملول ديال الحزب الاشتراكي الموحد اللي كيتعلق بمدرسه الزراعه اليافي ديال ايت ملول. هذا مبني شنو السؤال شنو هو كيتعلق بمشكل اللي كيعانيو منه الطلبه ديال هذه المؤسسه من التعسف من طرف الاداره ديالهم اللي زعما داكشي لا يتصور، زعما ما عارفينش فين كاين. واش الطلبه خصهم يتشجعوا حتى هما اللي كيمثلوا المستقبل، ولا نبقاو يضغطوا عليهم ويقطعوا يسدوا عليهم الكافيتاريا ويقطعوا عليهم الويفي ما يخليهمش يمشيو مثلا ما خلاهمش يمشيو للكوب 22 ولا مؤتمرات اخرى. فطلبت انا من السيد وزير الفلاحه والسيد وزير التعليم العالي والسيد وزير التربيه الوطنيه والتعليم العالي والبحث العلمي يدخلوا باش يقادوا الوضعيه. السؤال الثاني كيتعلق كذلك بمنطقه سوس مسا بمدينه طاطا. هذه واحد الجمعيه مهمه سميتها طاطا تامورانس اللي كتقدم الجميل لهذيك المنطقه وهذيك المدينه، ونظمت واحد المؤتمر في شهر نوفمبر سميتو كان النخيل ملتقى الشعوب العالم اللي معترف بها زعما من جميع الاطراف، لا دوليا لا وطنيا لا من السلطات المحليه لا من المنتخبين. كل شيء نشاط كتشوفوا التصاور في الفيسبوك كاينين، كل شيء حضروا في ذاك الملتقى ولا ذاك المهرجان فنانه من العالم كله، من المغرب ومن خارج المغرب، باحثين. وعلاش كنتكلمكم علاش طرحت انا سؤال؟ حيت كان واحد الدعم وعدوهم بواحد الدعم ديال الكبير زعما باش ينظموا المهرجان ديال 1,500,000 درهم. اكثر من ذلك ذاك الدعم دار الفيرمون من طرف الاداره المعنيه بالامر في المغرب، وتوقف الكونطون بونك ديالهم تسد وما يعاود حلوا له الكونطون بونك. بقات ديك الاداره والمديريه ديال الشؤون المحليه والخزينه المملكه ما بقاش باغي دير لهم داك لو فيرمون. فطرحت السؤال لا الوزير الماليه لا وزير الداخليه باش يدخلوا، حيت باش شوف ما حتى الجمعيه اللي ناشطه اللي جميع عجبو الحال حتى هي خصها دير لها عراقيل. هادشي فين بغيتونا نمشيو؟ فين بغيتونا نمشيو؟ ولا بقيتو حتى هاد المنطقه اللي هي مهمشه وما كيدير شي حاجه مزيان فيها يتوقف داكشي. فكنتمنى يجاوبوني هاد جوج الوزراء في اقرب وقت باش نقضوا هذه الجمعيه ونخليوها تشتغل في الميدان. هذا الاسبوع كان كذلك كما الجميع يعرف التصريح الحكومي في البرلمان. فالسيد رئيس الحكومه قدم لنا البرنامج ديال الحكومه اللي هاد ال5 سنين اللي جايه. ما هنديرش انا التعليق دابا اليوم حيت اللي الاستاذ الدكتور الشناوي هو اللي هيقوم بالواجب نهار الاثنين كاين جلسه المناقشه اللي يتكلم لنا على شنو الموقف ديالنا حنا كفيدرالية اليسار الديمقراطي في هذا البرنامج. اللي يمكن لي نقول لكم هي بان الشؤون الاجتماعيه ما تعطاتناش اولويه. زعما الدليل عن ذلك تشوفوا غير كي السيد رئيس الحكومه قال بان الميزانيه تبقى هي اللي تحطت في اكتوبر اللي تبقى. فالميزانيه ديال التعليم العالي وانا التعليم والتربيه الوطنيه والتعليم بصفه عامه هذا هو الاهتمامات ديالي انا. الاولويه اللي كنعطيها لنا للتعليم راه مازال تنقص من اكثر من جوج تقريبا 3% كما تنقصت العام اللي فات، في الوقت اللي الدول غير قريبه لينا كتزيد في الميزانيه ديال التعليم. خذوا تونس مثلا، زادت العام اللي فات تونس 18% في الميزانيه ديال التعليم، وهذا العام عاود زادت 7% وحنا غاديين كنقصوا. فهذه زعما ما كاينش الاولويه للتعليم، ما كايناش في هذه البلاد. حنا مازال نركزوا فيه. هيجي النقاش حول الميزانيه، هنديروا تعديلات في هذا المجال باش نعطيو الاهتمام حنا للتعليم في بلادنا، وكنتمناو يكونوا ناس اخرين اللي يدعمونا في هذا المجال.
شكرا. باش ما نكثرش عليكم غنقدم لكم كتاب راه تلف ليا، نوري لكم غير ليماج ديالو، عن جون كينيدي، هذاك الرئيس اللي كان تقتل في الولايات المتحده في اوائل الستينات، ولكن الكتاب اللي كتبه قبل ما يكون رئيس حول الشجاعه في السياسه. هذه عباره عن تاريخ الولايات المتحده وبعض البرلمانيين ولي سيناتور عندهم اللي خداو مواقف جريئه خلال التاريخ من القرن 19 واوائل القرن 20. فهذه كيهتم بالسياسه، وانا زعما من الناس اللي كنعتبر بان الشجاعه من الاشياء المهمه في ممارسه السياسه. يطلع على هذا الكتاب. شكرا جزيلا على المتابعه، والى اللقاء في بودكاست مقبل.